اتعرف بيك اولا، عرف نفسك. محمد نصر عثمان من اسيوط يا باشا. ايه اللي حصل؟ حضرتك انا كنت واقف هنا تمام حوالي الساعه 9:30. تمام. القطر اساسا جاي من هناك. تمام، جاي سريع من هناك. تمام. والقطر اساسا كان مدخل من هناك وهو جاي. يعني هو القطر فيه دخانه عاليه وهو جاي. فيه دخانه عاليه وهو جاي اساسا. تمام. بس والحصل اللي حصل قدامك. انت كنت السواق كان جوه القطر. كان جوه القطر؟ ما نطش منه. ها؟ السواق كان جوه القطر. طيب عدد او ايه اللي حصل اول ما الجرار ده خبط في دخل في الرصيف هنا، طلع فوق الرصيف. ودخن وولع. ده كل اللي حصل. الناس كانت موجوده على الرصيف؟ الناس كانت موجوده على الرصيف؟ كانت في ناس موجوده على الرصيف. ما شايفينش سرعه الجرار وهو جاي من بعيد وجريت؟ على سرعه كانه مش جاي واقف على. هو كان جرار ولا قطر؟ كان جرار ولا قطر يا برنس؟ يا باشا جرار ولا قطر؟ جرار اساسا، هو جرار اساسا. جرار بس مش قطر. ما كانش عدد المصابين كام؟ الناس اللي اتصابت يعني تقريبا 15. ده مصابين ومتوفين ولا مصابين بس؟ متوفين في حدود بتاع 15. طب المصابين يعني عدد كتير. اصابات خطيره ولا ايه؟ يعني حاجه خاصه. تمام. وتعويض والكلام ده. شكرا. كانت كتير صراحه. يعني اول ما دخلنا قبل ما الاسعاف تيجي كانوا مركبينهم على جنب البياعين والشرطه كانوا عاملين يشيلوا فيهم ويحطوهم على جنب هنا. كانت الجثث كتير صراحه. كان فيهم اطفال الجثث؟ فيهم اطفال. فيهم اطفال قد ايه؟ قد ايه اطفال؟ ما اعرفش والله، احنا كنا ملهيين في حكايه الدفاع مع البياعين وبتاع، ما شفتش. طب والجرار كان لوحده ولا معاه عربيات؟ لا كانت معاه عربيات، هم صاحبوا العربيات في ساعتها. يعني الجرار كان معاه عربيات؟ هم صاحبوا العربيات. صاحبوا العربيات على طول في ساعتها. الراجل راح ضربها وراح دخل في المبنى. لما دخل في المبنى راح الناس بقى كانت بتخبط المتخصصين، راح كل ده مات. بيقول راح مولع فيهم. فمات اكتر من 100 واحد مصابين بقى هو القطر كان ساحب عربيات وراه ولا جاي؟ لا ده كان فاضي جرار. كان الجرار بس. جرار بس. ما كانش فيه عربيات. السواق كان موجود في القطر ولا نط؟ السواق محدش شافه بصراحه، لان هو كان السواق الجرار ما تشوفش حد فيه. الجرار بسرعته بقوته ما كنتش تشوفه. يعني الناس اللي ماتت دي كانت موجوده؟ الناس اللي ماتت دي كانت موجوده على الرصيف؟ كانوا موجودين ميتين يعني. لا هتأذوه.